السلام عليكم. مرحبا بكم في القناة ديالنا لا بيولوجي لوجيك. ان شاء الله هاد الحصة غنديرو لا سيستيم اندوكرينيان. لا سيستيم اندوكرينيان هو واحد لونسومبل ديال لي زورغان اي لي تيسو كي لي بيان ديزورمون دون لونسومبل. لا سيستيم اندوكرينيان هي واحد المجموعة ديال لي زورغان اي لي تيسو كيديرو لينا واحد الافراز ديال لورمون في الدم، وهاد لورمون اللي تفرز في الدم كيكون عنده واحد الدور ديال لا ريغولاسيون ديال لا كرواسونس تيسولير ولا ديفلوبمون امبريونير ولا لا ميتابوليزم سيلولير ولا لا ميتابوليزم انرجيتيك. ومن بعد غنديرو لا ستراكتور ديال لي غلوند اندوكرين، نديرو اشنا هي لي غلوند اندوكرين، اشنا هي اللوكاليزاسيون واشنا هو لي كارactéristiques ديال structurale et la sécrétion hormonale dépendant d'une stimulation. Les glandes endocrines هي واحد لا غلوند اللي كيتصنع فيها ولا اللي كيتساتيليزا فيها واحد السبستانس اللي كيتسمى لورمون. من بعد كدير ليبيراسيون ديالو في الدم. اي لوكاليزاسيون ديال هاد لي غلوند اندوكرين نقدر كاينين عندنا لي غلوند ستريكتومون اندوكرين بحال ليبوفيز اي لا تيرويد اي لا باراثيرويد سيرينال لو تيميس اللي هما مختصين في الافراز ديال لي زورمون صافي. كاينين كيلكو اورغان شي غلوند ميكست. عندنا لي غلوند ميكست بحال لا بانكريا ولا لوبير اي لا تيسولا. بحال لا بانكريا فيه واحد لا كوتي اندوكرين كتفرز لينا لي زورمون بحال الانسولين، وفيه واحد لا كوتي اكزوكرين كدير لا سيكرياسيون اكزوكرين بحال دابا كدير لا سيكرياسيون ديال لي زونزيم ديجستيف بانكرياتيك بحال لا ميلاز بحال لا بروتياز اي لو ليباز. وعندنا autres tissus et les organes qui sécrètent des hormones بحال les reins, surrénal, l'estomac et le foie et l'intestin grêle et le cou. وفي هاد الصورة هادي كما كيبان لكم عندنا le principal glande endocrine et les organes contenant des tissus endocriniens. عندنا les glandes pinales وعندنا la thyroïde et la parathyroïde وعندنا لا تيموس وعندنا البنكرياس وعندنا لي تيستيكول بالنسبة للمال وعندنا لوفير بالنسبة للفيميل. و لي كارactéristiques ستركتورال كما كيبان لكم في هاد لافوتو عندنا مجموعة من لي سيلول اندوكرينيان كاين تما هنايا لي كابيلار. كاين لي كابيلار سونغان. الدور ديال هاد لي كابيلار سونغان ملي كدير هاد لي سيلول هادو كيديروا الافراز هاد لي كابيلار كدير لا ترونسبور ديال هاد لي زورمون وكديه لشي سيلول سيبل باش يدير واحد ليفي سواء كان ايفي ديال الاستيمولاسيون ولا ليفي ديال لينيبيسيون. كاين لا سيكرياسيون دو نورمون ديبوندون دي ستيمولاسيون. يقدر يكون عندنا واحد لا ستيمولاسيون باغ اون نورون دار واحد لا ستيمولاسيون واحد الكلوند باش دير افراز ديال الهرمون. يقدر يكون باغ لو بارامتر سونغان لي زيون لي موليكول. يقدر يكون باغ اون هرمون واحد الهرمون كيستيمولي واحد الكلوند اندوكرين باش دير لا سيكرياسيون اون اوتر هرمون. La spécificité du système endocrinien كاين اون غلاند تقدر تكون عندنا واحد لو غلاند تسيكريتي لينا بلوزيور هرمون، وفي نفس الوقت يقدر يكون عندنا واحد الهرمون كيكون عنده بزاف ديال لي زيفي سور ديفيرون سيلول سيبل. وهكا سالينا هاد البارتي تاع الانتروداكسيون ديال السيستيم اندوكرينيان.